سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كدايره اموركم؟ عواشركم مبروكه، دخل لكم هاد العواشر بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. غبرت غبرة وحده، داز رمضان وداز العيد الكبير وجاو العواشر عاد باش بنت، جات عيشوره عاد باش بنت. بنات، صورت في رمضان وما لحتش، داكشي علاش جاني يوتيوب شوية صعيب، يوتيوب شوية صعيب. ولكن في هذا الصيف كنصاوب، في هذا الحال السخون كنصاوب شحال من حاجة زوينة بحال في العشاء وداكشي، وقلت علاش ما نعاودش نرجع نصور. ان شاء الله نرجع دابا نصور بزاف ونتمنى تقبلوا عليا. اليوم غادي نصاوب شوية السفه بالدجاج مدفونة كما كنقولوا ليها. البنات، انا وراجلي اللي كاينين في الدار وغيت صغيور، انا درت غير جهدي في الدجاج. المهم ديروا نتوما جهدكم. هنا نقول لكم المقادير: وثلاثة البصلات مقادين ديال الصداع نسد الشرجم ديال البصله ياك، وكنديروا عود ديال القرفه ودويمه، معلقه صغيرة ديال خرقوم معلك، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، نص معلقه ديال البزار، جوج فصوص ديال الثومه، الربيع ما بين القزبر والمعدنوس، والسمن الحار. هذا مصايبه ليا امي مسكينه بالزعتر داكشي عطاها صحيحتها. ندوزو نصاوبو عاد نوريكم المقادير الاخرين ديال السفه. الطنجره كتحرك البنات، راه عندي l'espace صغيور كنصور غير هنايا، راكم عارفين l'espace صغيور. هنا الشبكة ديال الماعن، غسل الماعنات وداكشي على قد الحال. المهم صبروا معنا، داكشي علاش كيبان لكم غادي دير la bave. المهم البنات، غادي نحل الطنجره وغادي نرمي البصله لتحت. normalement كان ندير الدجاج والعطر، ماشي مشكل، كلشي بحال بحال. قبلوا عليا حتى كنصور بها، ما نعرفش نصور يد تندير بها، ندير بها ياك. البصيله درت ثلاثة الوحدات دجاج على قدي انا، كل واحد اش يدير، اللي بغى يدير الدجاجة كامله. المهم غندير الربيع، غندير هادي قرفه، دويمه، السمن، وغادا ندير العطريه كاملة حطيت ومعاها تومة. وغادا ندير الزيت. هادشي كيتحرك، يقبلوا على التصوير وصافي، حتى التليفون على قد الحال. ندير الزيت العادية، ندير شوية الزيت من هنا، الزيت العادية، وغادي ندير زيت العود اللي زعموها شوية هكا. والبنات خاصها تقلى مزيان، نقصوا البوطه، نقصوا البوطه على حدها وخليوها تقلى، وراه هي غتطلق المويه ديالها ويتقلى الدجاج مزيان. الطياب هو التقليه، ما تقلي الحاجة كطيب مزيان. ونقصوا البوطه صافي، نشعل عليها دابا، ندير فهاد النقاص غنخليها هي، حطيتها فوق البوطه تنطلعوا عليها. هانتوما البنات شوفوا طلقات من ميها السناته والريحه. البنات، انا علاش ما درتش الملحة؟ غير باش تعرفوا واحد الحاجه، انا كنغسل الدجاج مزيان بالملحه، وديما الماكلة عندي كتجي مالحة الا كدير الدجاج، داكشي علاش ما بقيتش كندير كاع الملحة. تنسالو غادي ندوق ونشوف واش خاصها الملحة ولا لا. نتوما البنات اللي ما كيغسلش، انا الدجاج عندي كنغسلو بالملحه وسكينجبير والخل، كيبقى شاد ليا الملح. نتوما ديروا قياسكم ديال الملح، انا ما كنديروش. وهنايا راني رقدت، جبت القصريه غسلتها، وهنايا رقدت شوية الزبيب كيبغي يترقد قبل. انا موجده حوايج الحمام، باغا. ندوش مع كاين الصهد، وعاد نرجع ندير السفه ان شاء الله. انا راني وجدت حوايج الحمام، الفوطه باش نشف شعري و l'écran وهذا المرطب. هذا البنات بغيت نوريه لكم، واعر هذا، خصوصا البنات اللي كينوض فيهم الحبوب في وجههم. هذا راه خطير خطير خطير، واعر فن غزال، مرطب كندير فوق منه l'écran. وكان عندي حتى واحد السيروم كنت كنديرو لوجهي، سالا ليا، نعاود نشري، راه كاين في مرجان، انا نوريه لكم. صافي، وهذه déodorant، هذا سبراي ديال، وهذه فازلين باش نشف شعري. وشنو غنلبس؟ غندخل ندوش، من موراها نكمل معكم الصفة ان شاء الله. البنات، المهم انا رجعت معكم، قضيت شحال من شغال، دوشت وخرجت. عيط لي راجلي، قال لي يلاه نخرجوا، خلي داكشي اللي في يدك ويلا نخرجوا. خلى غيت مع الوالدة ديالو. صافي خرجت، كنت باغا نبدل ليه واحد الصنداله من LC Waikiki. راه كلشي صورته، ما صورتش في المكازات، ولكن المهم صورت انني غاده في الطاكسي وداكشي. صافي، دابا غنرجع نكمل معكم السفه. هانتو البنات، انا راه خليته مرقد، راه ابيض normalement. صافي، غير نص ساعه. صافي، معلقه كبيرة ديال الزبده، معلقه ديال السنيده ولا سكر glacé اللي عندكم. موالف كيكون عندي الحليب بودر، ممكن نديرو، دابا ما عنديش، غير الزيت. وهنا الشعرية ديال السفه، هذه راه الكرم زوينه، كتصدق ليا زوينه، باش تعجن ما والو. المهم البنات، انا غادي نقضي معاكم، ندير حداكم. البنات، درتو فوق كاس باش نصور هكا. المهم ها هي السفه عندي هنايا، انا تنشري تاع ديال ال paquet. عندي هنا نص كيلو، جاني بزاف، غادي نقص منه حقاش كاينين حنا غير جوج الناس، ما تنبغيش نلوح الماكله، غير كاسي وصافي، انا وراجلي صافي. الله يجعل البركه، بحال درت النص، الله يجعل البركه، حيت ما نبغيش نلوح الماكلة، ماشي من اللي تنسخنو ونرجعو لها. المهم البنات، غندير جات جوج معالق ديال الزيت. داكشي عفوي البنات، حداكم كلشي. المهم البنات، بسبسوها كامل بحال الكسكسو، بحال الطريقة ديال الكسكسو، دخلوها في الشعرية كاملة. انا باش نربح الوقت درت الماء يغلي في المقراج ديال الضو باش نقلب دغيا في كاميله، يدهاك ويدهاك. المهم البنات، غنسيت الملحة، ملي غنبغي نزيدها غنوريها لكم، ضروري الملحة. وتا الدجاج راه واقيلا مسوس، غنزيدو شوية الملح. المهم الدجاج طاب ليا، طفيت عليه عاد خرجت. المهم ملي كيوصل كلشي الزيت، صافي غنديرها في البرمة. 129 محيدين منها، وقيله 149 ولا 129، مبقيتش عاقلة. من مروه خديت هذه زوينه، هذه يمكن 200، 199 درهم. خديتها في هاد ال bleu، خديتها دي بحال هكا كتجي حد هنايا كيشوف فيها شفتي حد، ما عرفتش نوريكم انا، هذا هو المشكل اللي عندي، ما تنعرفش نصور. كتبان واسعة واخا هي سمول، ما عرفتش هكا فيها هاد ال design مع تكمشات ما تيبانش هكا. انا وريتكم صافي. من هنايا من حدايا في القصاريه خديت هاد الزيف عادي كريب ابيض صافي. وتقدينا شي تقديه بحال les lingettes الغايت، كناخذ لي ديما هادو صافي. تخربيق الماء وشي ورايبي ودانون ومناضه صافي. وهذا كيعجبني نعطيه الغيت زوين، تعطيش كامل غير تنحلو تنديرو فيه بواطه تتسد مزيان وكنعطيه ليه، كنبقى مرة ما نبكي على شي حاجة كنعطيه وصافي. ما هذا الماء شوكولاط بحال هكا كنبغي مرة مرة نعطيه الغيت و هادو دانونات صافي. وهذا cornet وداكشي درتو في الفريكو حتى دغيا تيذوب صافي. هادشي اللي خدينا. رجع لكم هكا غنكمل معكم البنات. غدوز ربع ساعة بالضبط، غادي نحط السفه. بسم الله بلاتي البنات، غنحط السفه ربع ساعة دوز بالضبط السفه الاولانية ياك البنات. غادي سمحوا لي غنحطها، غنخوي عليها الماء بارد روبيني يا خويا، وما تخافوش منها، هي خاصها تبقى في الماء حتى تبيض، بقاو كل شيء الماء يوصل لكل شيء. هذا المهم تخافوش منها، تخافوش منها. انتو شو السفه كتوقف، ما جوج كتبان لكم واقفة، المهم راه واقفة، شوف كتوقف، عرفوها بلي راه بدا كيدخل فيها الطياب. البنات انا حيدت اللحم، حيدته غنحيد منه العظم ونخلي غير الحيمات. هانتوما معايا. من السفه. بسم الله، توكلنا على الله. البنات، نتوما اللي كان عندكم الطبسيل الكبير ديروا ال moule وحطوا الشمرين. ها قلبوا عليه البنات. عاودكم كنا المريقه، انا راه زدت فيها الملح حيت جاتني مسوسه. وحاجه وحده اللي غنقول لكم البنات، اللي كيبغي السكر يزيد العسل ولا يزيد سميتو السنيده، العسل ولا السنيده. غنسقيها مزيان، غندير فوق من الطبقة ديال الدجاج. شو البنات، هادشي راه كافيني انا صافي. وغنعاود نزيد فوقها هاد البليله اللي باقي عسلتها البنات، جات فن. واخا غيت واخا، بابا كيعطيك، بابا كيعطيك، سير عند بابا. صافي منها هادشي اللي بقى. انا درتها بلديه البنات، نتوما عندكم ال moule ديروها في ال moule ولا الطبسيل الكبير يكون احسن. سير ماما، انا جاي، انا جاي. صافي وندرقها كامل. والو ما انا قلت. سير عند بابا، سير. هي كتبغي تجي الطبقة بحال هكا، مولفه نديرها هكا، ولكن دابا حيت انا عندي هاد الطبسيل صغير صافي ما درت لا moule ولا درتها عادي. البنات غادي نزوق انا غير الكاوكاو، عاد اللوز، عاد المشماش، عاد البرقوق، داكشي كامل مشى ليا من بالي باش نسيت واش غنزوق. صافي في الاخر عاد درت طحنت غير الكاوكاو وغندير مع القرفه صافي. ندوش على صوت غيت كيبكي. انا درت هنا غير كاوكاو زوقتها عادي صافي، هنا ما مسحت ما والو، قبلوا عليا، درت بلديه عادية قبلوا عليا وصافي، ولكن المذاق يجي زوين. وتا كنت زوقتها ودرتها في ال moule وداكشي كانت غتكون احسن. المهم انا وريتكم طريقتي، ان شاء الله تعجبكم، جربوها جربوا والله غتعجبكم.